السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سنة سعيدة بالصحة والسلامة مع جميع المتمنيات. اللي شاف قناتي ريتاج 2022 اول مرة ما ينساش يدعمني باللايك والاشتراك وتعليقاتكم زوينين، وديما فضلا وليس امرا. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش طرزوا عريشات على شكل حرف S بغرزة تعمار ودفن الغرز. البنات غنبدا معكم هاد العريش على شكل حرف S. كندير خريصه هكا البنات، تنبدا من هنا. راه فتلتوها البنات على جوج، هي المجموعة 4. كتفرقي هذاك الخيط ديال الصابره كتفرقيه. كنبدا من هنايا، بسم الله. البنات اللي بغات تتعلم في القناة ديالي مرحبا بها والف مرحبا. هانتوما هكا البنات كنجمعوا هذا الخط وهذا الخط هكا. تيكون الغرز مقاربة. غنديرها البنات بغرزه تعمار ودفن الغراز. هانتوما البنات نفس الطريقة نبقاو عليها هكا حتى تجينا هاد الدورة هادي، دفن الغراز ونمشيو نيشان. دفن الغراز فوق السطر ديال الرشيم. طلعوا شوية على هاد الرشيم من هنا، غادي نجيو هنا وغادي نديرو دفن الغراز بحال هكا البنات. هنا دابا غادي نمشيو نيشان على عاديين. الغرز تكون مقاربة باش تتنجح لينا هذاك العريش هكا البنات ينجح. هكا البنات سيروا على الطريقة هذه هكا، ديروا المرمى بحال هذا الشكل هكا، تبقاو تدوروها. دابا البنات هنايا غنهبطوا شوية simple، يعني ما غاديش نديرو في الغرز هنايا، غنهبطوا هكا مسرحين. هانتوما البنات غنبقى هابطة من هنايا هكا simple حتى لهنا، وغادي نوقف. غنوريكم واحد الطريقة عاوتاني باش تكملوا هاد الدورة هادي هكا. هانتوما تابعوا معايا البنات، ما تنساوش تدعموني باللايك البنات والاشتراك اللي شاف القناة ديالي اول مرة. هانتوما البنات هاد الطريقة كي مشيت عليها هي هادي هاكا. الغرز البنات يكونوا مقاربين باش تجينا الخدمة متقونه. والبران نمره 6 ولا 7 ديال الراندا ديال الطرز ديال الراندا تنطرزو بها. نتوما البنات هكا ديما تندير البنات الصبيعات هكا من تحت المرمى تحت الثوب باش تيعاونني في الطرز بحال هكا. جربوا هاد دابا تجيكم ساهله في الطرز. تغرزوا البرا هكا تحيدوا صباعيكم. تغرزوا البرة هكا، تحيدوا صباعيكم، كتشدوها من التحت بالصباع يديكم هكايا، عاوتاني تسهل عليكم الاتجاه فين غادي تخشيو هنايا هكا الاتجاه ديال من خارج هكايا الخيط. المبتدئات، انا تنهضر مع المبتدئات لاول مرة بغات تعرف تصايب هذا عريش S. مبتدئات من غير مبتدئات. هاكا دابا ملي غنوصل هنا شي شوية في هاد الدورة هادي هنايا غنوريكم كيفاش عاوتاني طرزوه. ما تبخلوش عليا البنات بال like وال partage، الله يسهل عليكم. هانتوما البنات دائما المرمى تكون مزيره. دابا حنا الطريقة مشينا بها هكا، الطريقة البنات مشينا بها بحال هكايا. دابا باش نكملوا هذه من هاد الشكل، نكملوا هاد حرف S، نوريكم الطريقة اللي غادي نكمل بها هكايا. حنا دابا المرمى دايرين ليها هكا، غادي ندورها البنات بحال هكا بحال هكا، باش عاوتاني غادي نطرز من هنا، غنطلع بحال غادي نطلع هكايا على هاد الحرف S. شوفوا الطريقة، بسم الله. هانتوما البنات ندير واحد الخريصه، حاولوا يكونوا الغرز مقاربين. شوفوا الطريقة كي غندير لها البنات، بسم الله. المرمى تكون مزيره، متكونش مرخوفه. هانتوما البنات هكا سيروا على الاتجاه فين غادي هكا العريش شحال هكا. تنغرزو قريبين لهاد الكونون، الغرز مقاربين، تنغرزو مقاربين البنات. هانتوما البنات دابا البنات غادي نديرو دفر الغراز. هانتوما شوفوا هكا الطريقة، تنجيو فوق السطر، تنجيوش هنايا فوق السطر. باش هاد الدورة تنجح لينا، فهمتوا البنات؟ باش هاد الدورة تنجح هانتوما نديرو دفع الغراز. سيروا على الطريقة اللي درت في الاول، سيروا عليها. مرة هكا جبدوا المرمى البنات، بلاتي سمحوا ليا. هادي البنات هكا جاتني غلط، انا نخرج البرة من الغرزه هكا هكا. خاصني دائما نمشي على الخط ديال الطرز هكا باش ما يجيش هذاك الطرز مراجل. بشوية بشوية البنات تتعلموا. دابا غادي فوق سميتو دا في الغرز فوق السطر. ونغطي الرشعين. ونخرجو ديما من حدا الخيط. كنخدم البنات شوية بعيدة عليا المرمى، ماشي بحال تكوني ما تتصوري ما والو. كنمشيو على الطريقة البنات تدور بحال هكا وانتم تدوروا المرمى هكا، شفتي؟ مشيروا على الطريقة هذه البنات، انا معاكم هكا. هنا في الغرز، حنا غاديين هنا في الغرز وغاديين باش تجينا ديك الدورة. نتوما البنات نكمل معاكم هاد الدورة هادي هكا. نتوما جودة في الغرز البنات، سيروا على الطريقة اللي قلت لكم غتنجح لكم. حرف S غينجح لكم الغرزه التعمار، بس هذه الطريقة البنات. الغرز يكونوا مقاربين. هانتوما البنات الطريقة راه سهلة. دابا كنكملوا simple حتى لهنايا، كنهبطوا simple. هانتوما نكمل معكم البنات هنا حتى الاخر. غنمشيو على الطريقة دا في الغرز هنايا، ماشي simple البنات، باش تجينا ديك حرف S يجينا مقوس هاد من هكايا. في الغرز تمشيو هكا فوق السطر البنات، هنا السطر رشيم هنا الفوق باش يجينا مقوس الحرف. على هذا الشكل البنات. تنشكر جميع المتتبعين قناة ريتاج اللي تيشجعوني تيدعموني. وبسلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.